السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في درس جديد على قناة مدام لمياء. يا ربي سكتوا هاد الجوج طيور هادو داروا ليا تريره في راسي، مبغاوش يسكتوا ما كيخليونيش نصور. كنتمنى انكم تقبلوا الصوت ديالهم، بعض المرات تيغوتوا بالجهد. المهم الدرس ديال اليوم ان شاء الله هو حنا ديجا خدمنا لا غوز، خدمناها بدي كولور مختلفين، ولكن لاول مره غادي نخدموا لا غوز وتكون بلونش، يعني غتكون الورده كامله بيضه. كنقصد كامله ماشي هي غنضربها كامله بالبيض، ضروري غيكون فيها الضوء الظل. بالنسبه لي كولور اللي غنستعمل في هاد الوريده هما عندي هنايا في الرشمه، عندي 3 ديال الوريدات، غنخدم كل وحده في لون. غنبدا معكم بالورده الكبيره ان شاء الله اللي غادي نخدموها بالبيض. بالنسبه للورده الكبيره غنستعملوا فيها هاد لي 3 كولور، الابيض الكري والفيغ بيستاش. تقول لي هي قلتي بيضه علاش بغيتي الفيغ بيستاش؟ غادي نديرو به دي غوفلي، غادا نقول لكم فين ان شاء الله. سكتوا هادو عرفتي علاش تيغوتوا؟ حيت بغاو دارهم جديده، دارهم جديده. ها هي هادشي صورها لكم. ها هي رسمت فيها رسمتهم فيها، فوالا وفرحانين بها، باغيينها بالزربه، وانا مازال ما شريتلهاش السميطات باش نعلقها، لذلك مازال ما علقتهاش ليهم. فتقبلوا صوتهم الله يعطيكم الستر، وندوزو نيشان مباشره باش نبداو الدرس ديال اليوم. اول حاجه غادي ناخذ واحد الحاجه اللي قاصحه شي شويه وعازله باش نخشيها ما بين الثوب، لان هذا راه انتم بحال كتشوفوا راه مخده ولكن مخيطه، لو خصني ندير شي حاجه ما بين هاد الثوب الفوقاني والثوب التحتاني باش ما يدوزليش صباغه. ونبداو على بركه الله. فوالا البنات ان شاء الله غادي نقولوا توكلوا على الله. قلنا شنو كنشوفوا في هذه الورده هذه؟ كنشوفوا واحد الورده اللي هي متفتحه، يعني عندها الوريقات ديالها متفرعين اكثر من هادو بجوجهم مسدودين شي شويه. هادي عندنا الوريقات ديالها محلولين. علاش هاد البلاصه اللي محلولين هما اللي غنستعملوا فيهم حنا هاد الخضر بيستاش. غادي نبدا الخدمه ان شاء الله وعاد نشرحوا حنا كنخدموا. يلا على بركه الله. بالنسبه للرشمه راه الوريقات انا درت فيهم هاد واحد العويد عريق، ها هما هنايا اكسبري شمت فيهم دوك الخطيطات اللي كيكونوا الوسط باش ما يتلفوش ليكم مع الوريده. فوالا هي كورونا. الله سكتي يا صاحبتي. بون انا نخدم جوج ديال لي بيتال او ميم طون. الناس اللي ما كيزربوش اولا اللي عندهم الثوب ناشف بزاف وخافوا ان الثوب يشرب لهم الصباغه قبل ما يديروا تمازج ديال الالوان، يخدموا بيتال بالبيتال وحده بوحده. فوالا ها ما رسمتهم بالبيض. اشنو غنجي ندير دابا؟ غادي ناخذ لو فيغ بيستاش ديالي. شوفوا شحال خديت ديال اللون، قليل فريمون قليل، وغنديرو في هاد البلاصه، يعني في الجدر ديال وريده.
ونمسح، نخدم ونمسح. حيت ما بغيتوش يكون كتير اولا ما توصلوش ليا حتى الاخر، يكون غير قريب. والمهم انني نمزج اللون مزيان. ثم غادي ناخذ الكري، حيت الكري ديالنا هو اللي غادي ندير به الظل. غادي نعاود به كتسمعوا البنات، كتسمعوا الصداع ديال الجيران. ثم غادي نجر هاد راه واخا درت الكري فوق الخضيضر، راه باقي عاطيني داك الخضر، مي كيعطيه ليا غير كلير، ما تيعطيش ليا فونسي بزاف. وهنا بيان سور علاش طلعت الكري هنا، حيت هذه وريقه اللي هي طالعه شي شويه فوق الوريقه الاخرى. هنا عندي كتير غنقصو. هنا كنستعمل الطريقه ديال الخطفه. دائما فين غنجر الاتجاه غنجر الاتجاه الخارجي ديال الورقه. الا حسيت باللون زرب عليا، غلبني يعني طلع لي بزاف، غنرجع ندير الابيض ونهبط الابيض عند اللون الاخر. واكيد هنا هاد البلاصه هادي خاصها تكون ضاويه باش يكون بحال اللي كنقول لكم دائما الضوء تيكون حداه الظل. فوالا غندوزو لواحد الرشمه ولا عفوا لواحد البيطال وحده اخرى. نقلب على هذا البانسو هذا، غادي نغسلو. فوالا وغندير واحد البيطال من هنا. هذا الرشمه غادي نخدموها ان شاء الله على دفعات، يعني كل ورده غادي يخدمها معكم في درس. اولا باش ما يجيش الفيديو طويل، وثانيا لان كل وحده ان شاء الله نطبقوها بواحد لو ديكغادي ديال الالوان مختلف على الالوان الاخر. اش كيبان لينا هنا؟ كيبان لينا بلي هاد البيطال باقا محلوله. هاد لي 3 بيطال هادو فقط هما اللي غندير فيهم هاد الخضيضر. علاش؟ لانهم هما اللي محلولين. وعلاش انا درت هاد الخضيضر؟ وعلاش ما اكتفيتش فقط بالكري اللي نقدر ندير به الظل؟ علما ان هاد الوريضات هاد الديكغادي ديال
الورده البيضاء ممكن نخدموها بالوان زعما مختلفه، ممكن نديرو بالكري، ممكن نطبقو بلون اخر. ان شاء الله في المستقبل غادي نديرو مختلف الالوان وغادي نشوفو كيفاش غيجي كل لون بوحدو. ثم غادي ناخذ الكري. قلت لكم انا علاش طبقت هاد لي 3 بيطال هما اللي درت فيهم هاد الكري، لانهم دي بيطال اللي محلولين. يعني شنو كتبان البيطال كامله تقريبا قريب للجدر ديالها كله كيبان. وحيت قريبه للجدر كيبقى داك الغصن ديال الورقه اولا ديال الورده كيعطي واحد الغفلي ولا كيطلع شي شويه في الورده في الجدر ديالها، تيكون واحد شويه ديال الخضر عاطي. مي هاد الورقات هادو شنو كيبان لينا فيهم؟ تيبان لينا فيهم غير الفوق، لذلك ما غاديش نوصلوا ليها الخضر. دائما تورشون في يديكم. اون فوا كتحسوا بالصباغه بدات كتغلبكم كتمسحوا البانسو ديالكم. شوفوا البنات، راه شتي ملي كنخطف بيدي، نتمنى ان يكون التصوير واضح. ملي كنكون تنخطف بيدي راه ما كنبركش بزاف على البانسو باش كيعطيني داك الخطفه خفيفه والتمازج كيمشي لي زوين. كنمسح البانسو نعاود نزيد هنا شويه الابيض. فوالا، شوفوا معايا دابا البنات شنو غادي ندير. غادي نزيد واحد شويه ديال الكري في هاد التشنيفات هادو. دابا كنشوفوا الراس ديال الورقه. عندنا هنايا واحد الدخيله، عندنا هنا واحد الدخيله، في هذيك الدخيله غنزيد فيها واحد شويه ديال الكري. ها هي. وهذه عاوتاني هنا عندي دخيله واحده اخرى، ها هي غنزيد فيها واحد شويه ديال الكري. غنمسح البانسو ديالي وغادي نجرها على شكل مثلث. فشنو كتعطيني الظل في هادوك الثنيات. فوالا. غير خصني واحد البانسو اللي هو رقيق و ان ميم طون الزغيبات ديالو قصيورين. غنشوف واش عندي واحد البانسو وغادي نقطعو معاكم. بلاتي انا نجيب واحد البانسو ونقطعو انا وياكم باش تاخذوا نتوما فكره كيفاش ملي كيتابيماو ليكم لي بانسو كتكونوا محتاجين لي بانسو اللي هما رقاق بحال اللي انا دايره هادي راها كانت طويله، كان الشعر ديالها طويل عادي بحال هكذا، كانت بحال هكذا وقطعتها رديتها صغار اللي كيعاونوني بزاف ملي كنبغي نحك صباغه مزيان. واخا خليكم معايا. ها هي البنات، شتيوها كي ولات. شوفوا مبقاتش مقاده ولاو الشعيرات ديالها كلهم شنتفين. فغادي نقطعها. كندير لها الكويبه. ها هي شتيوها دابا ولات قاصحه تحك ليا مزيان. شوفوا دابا كيفاش كتدمج ليا. وكنخفف شي شويه داك اللون.
هنا ما غنديرش لان ما عنديش هذيك ما عنديش تشنيفه داخله. الوغ ندوزو مباشره البيطال عفوا هادي باقي لنا هادي. هادي غنطبقوا فيها فقط الرمادي. شوفوا في البلاصه اللي غيكون فيها الظل، يعني الورده هنا طالعه، هاد ليسباس هذا ديال هاد البيطال داخل تحت هاد الوريده، فداكشي علاش غنديرو كري. هنا هاد البلاصه هادي راها نورمالمون كماله ديال البيطال. غنكملوها. فوالا هنا وهنا هذاك الخط اللي كان عندي هنا غندير له هكذا واحد الثنيه خفيفه، وغنمسح البانسو ديالي مزيان، ثم غنبدا نحك هذاك اللون. هنا كندير التمازج بالحركه الدائريه بحال اول درس كنت درتو معاكم. وهنا هاد الظل هذا اللي درنا غيمشي لهاد البلاصه، لهاد ليسباس هذا. شوفوا كنمشي معاه ونجي معاه باش يبقى عندي من هنا خط مقاد. الخط ما يوصلش حتى للاخر باش ما يقطعش ليا البيطال وتولي عندي جوج ديال لي بيطال. حنا بغيناها غير بيطال وحده. فوالا وغنجي شوفوا هنا غنعطي هنا واحد شويه ديال الظل لهاد الشنيفات. شوفوا هنا كيفاش درت واحد الخط ابيض على هذاك الخط الكري، وهنا غادي نحيدو ما نخليش واصل حيت عندي الخط الكري غير صغير. غنستمر غتقولوا لي مالك كل مره كتهزينا بانسو، وانا راه غير حطام حدايا اللي جات في يدي هي هذيك. البنات اللي كيسولوني على الارقام ديال لي بانسو، عمركم ما تلتزموا بالارقام، راه كل واحد وفاش كيرتاح. كاين اللي كيرتاح يخدم بدي بانسو رقاق، وكاين اللي كيحتاج يخدم بدي بانسو اللي عراض. الحاجه الثانيه هي ان الارقام كتختلف من ماركه لماركه. يعني انا لا قلت لكم كنخدم بالسيس، غتمشي السيس انت غتلقايها رقيقه في واحد الماركه واحده اخرى، تلقاي مثلا داك الحجم اللي كنخدم به انا في واحد الماركه واحده اخرى هو 12، اولا تلقايها مسمينها 3 كار. يعني الاسماء كتختلف من مارك لمارك. نمسح دائما البانسو ديالي باش ما يغلبنيش اللون، وندير تمازج غير حدا، ونشوف هنايا عندي هذه طالعه على هذه ولا هذه اللي طالعه على هذه. غنديرو هذه اللي طالعه على هذه. الوغ شنو غادي نديرو؟ غادي نطلعو الكري هنا، يعني عطينا هنا واحد شويه ديال الظل، وهنا
غنعطيوه الضوء. فوالا كنستمر دائما ملي تكونوا كتخدموا الورده بحال هكا. ملي تكون عندكم واحد الورده اللي هي كبيره وفيها لي بيطال مخربقين، دائما خدموا بيطال بيطال. شحال ما كتخدموا وحده كتبان لكم وحده اخرى كيفاش دايره. دائما تخدموا بلي بيطال اللي باينين، وعاد بقاو غاديين نتوما كتدخلوا في لي بيطال الصغيورين باش ما تلفوش. باش ما يجيش الفيديو طويل غنحاول انني نخدم لكم بجوج بجوج. فوالا شوفوا معايا دابا البنات، هاد البيطال هادي فين هو الجدر ديالها؟ راه ماشي هو هذا الجدر ديالها. دابا حنا كنشوفوا دائما القلب، هذا القلب هذا ديال الورده، هاد لي بيطال هادو اللي كيبان لنا الراس ديالهم فين غيكون الجدر ديالهم؟ تقريبا الجدر ديالهم هنا. الوغ هاد النقطه هادي غتكون هي لو سونطر اللي كنجرو عنده الاتجاهات كاملين اللي كنديروا ديال الظل اولا ديال الضوء. يعني انا هنا راه هذا هو لتحت، الورقه ها راسها وهابطه لتحت، مي هنا واحد الطرف ديالها مدرق فغنعطيه الظل، وهنايا غنعطيه الظل ياك. وفين غنجرو؟ نمسح البانسو ديالي بعدا باش ما يغلبنيش الكري، وغنجرو هكذا. غنجروش هكذا، غنجرو هكا الفوق، وهنا غيمشي صغيور. يعني من هنا طلعت الظل ومن هنا خليته قريب ودائما كنخدم ونمسح البانسو ديالي باش ما يغلبنيش اللون. لاحظتوا هاد الخطوه اللي درت منين كنمزج الالوان مع بعضياتهم وكيبقى عندي واحد شويه ديال الصباغه في، يعني البانسو ديالي كيكون ناشف من الصباغه وفقط داك شويه اللي كيبقى لاصق فيها كنخطفو. كنبدا نخطف، كندي وكنرجع، كندي وكنرجع، يعني الكري كنطلعو البيض كنهبطو باش يبان ليا الاتجاه فين غادي الظل. فوالا هنا غادي نبين البيض باش تبان لي هذه راها مهزوزه فوق الاخرى. الكري كيكون خفيف بزاف في هاد الوريده باش ما يعطينيش بحال راه الورده كري ماشي بيضاء. غنجيو للمنطقه الثانيه. لا لاحظتوا انايا الرمادي كنديرو بالبانسو رقيق باش ما يجينيش كتير. حركه دائريه كنمزجو. فوالا وهاد الثنيه هذه اللي عندي هنا نعطيها حتى هي واحد الغفله ديال الضل. الا لاحظتوا هنا كنلعبوا فقط على الظل، كنلعبوش على الضوء، لان يعني اقصى جهد ديال الضوء هو البيض، وحنايا البيض ديجا هو اللي عندنا في الوريده.
دائما كنخفف هاد الظل اللي كيكون في هاد الثنيات هادو، ما تيكونش مغلوق بزاف، لان الثنيه كتكون خفيفه ماشي شي ثنيه كبيره اللي تضلل بزاف. فوالا غنستمر. واحد الصباغه بيضاء شفات. يا ربي الوقت كيطير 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 كيجري. الله على هدوء. وهنا هادي طالعه فوق هادي، يعني الكري نطلعو هنا واحد شويه، ها هو. وهنا مع الحافه هادي طالعه فوق هادي، فغنعطيها هنا واحد شويه ديال الظل، وهنا واحد شويه. وهادي حيت تحت هاد ليسباس غنعطيه الظل هنا وهنا. وغادي نمزج هاد الكري راه البانسو ديالي بريسك ما فيهش كاع الصباغه، كنمسحو طول الطون. فوالا شتيو بحال هاد لي زيسباس صغيورين هادو شحال كتنفع هاد البانسو رقيقه. شوفوا هنا غادي نزيد نبين الضوء ديال هادي، ها، وديال هادي. دائما ملي كنحط شي خط صباغه عمرني ما كنخليه هكا محطوط، دائما كنجر اللون باش يندمج مع اللون ديال الورده، ما يبقاش عندي بوحدو. غنستمروا. غادي نخدموا هاد البيطال دابا. وديما ملي كتكونوا كتخدموا حطوا حداكم الرشمه، بعض المرات ملي كترشموا في الثوب ما كتبقاش تبان لكم كيفاش دايره البيطال. ندير هادي معاها. وهنايا بيان سور الماضي غيمشي عليا كامله هنا وهنا وهنا، ونفس الشيء من الجهه الاخرى هنا وهنا وهنا. ها لا بوينت ديال سميتو، يعني فين غنجر لهاد النقطه، قلنا النقطه الوسط، يعني هاد الاتجاه هكا حتى هذا راه يطلع في نفس الشيء، ما نطلعوش من هنا. وهذه نفس الشيء، ها هو الراس ديال الورقه وها هو سميتو، يعني غتكون الاتجاه هكا هكا. شوفوا حتى لهنا وكنمشي هكذا، شتيو؟ شوفوا انا هابطه وانا كنطلع الظل، انا هابطه ما كنبقاش نمشي هكا، ما غنمشيش نيشان مع الورقه، دائما عندي واحد النقطه، واحد
واحد الهدف كنمشي عنده، كندير واحد لو بوين في راسي هو اللي كنبقى نجر لعندو اللون. يا ربي ما يجيوش ولادي تنكمل هاد لا فيديو، صدقتهم مساكن مع باهم. فوالا عندي واحد ليسباس هنا صغيور ديال واحد البيطال صغيره ما بايناش، ها هي غنديرها. واحد لاستيس وحده اخرى خصكم تعرفوها البنات، هي بحال مثلا ملي كنخدم الضو الظل، الا لونت البيطال كلها بالبيض وعاد درت الظل بحال اللي كندير، عرفوا بلي راه الكري غيمشي ليا، في حين الا درت الكري نيشان على الثوب راه ما غيمشيش ليا بزاف، لان الثوب غيشربوا ليا وما غاديش يسرح ليا فوق القياس. اجي نخدموا هذا الوسط. نسيت الكري، اجي نوصل البانسو. لا عادي الامام دا نحو الليت يا رجاله. بيض هنا، شوفوا البيض هنا غنديرو وندير معاه حتى هاد ليسباس هذا الصغير اللي هنا طويل، لانه هو راه القلبه ديال هاد البيطال هادي. فوالا مادام هذيك القلبه البنات فين غيكون الظل، سربيو قولوا قبل ما نحط الصباغه، عرفتوا؟ يلا برافو عليكم. اكيد غنحط هنا تحت القلبه كندير قليل قليل هنا وهنا. شوفوا هنا كيفاش غنمشي كندمجو، وانا كنمشي ونجي بحال هكذا، ما غنهبطوش لتحت بزاف لان القلبه راها صغيره. هنا مزجت البيض مع الكري، وغنعاود هاد القلبه باش تبان ليا. فوالا ونستمر نديرو هادي. نديرو هادي نديرو هادي. ويي ظهري بدا كيحرقني يا البنات، باقي الطبيب عطيني 4 ساعة نجلس وانا كنعياق في الجلاس. هاد ليسباس هذا اللي صبغته ما غاديش ندخل فيه الكري كاع. غتقولوا لي علاش؟ غنقول لكم حيت هو القلبه ديال واحد الوريقه اللي هي لداخل كيبان فيها فقط هاد القلبه هادي، وهاد الصغيره هادي غتجي فيها الظل هنا هكذا. تليفوني كيصوني، راجلي باغي يقول لي واش ساليتي التصوير نجيب الدراري راه عييت. يلا البنات ندير بوز وانا راجعه معكم.
داكشي اللي قلت لكم هو اللي كاين. هيا مسكين، وانا مجريه عليهم من الدار باش خلوني نصور. شوفوا البنات، شوفوا شنو كندير معكم انا وانتوما. زقرامات مسمومات، ما كتبغيوش ديروا ليا جيم وكومونتير وبارطاج ما كتبغيوش تدخلوا تشوفوا لي فيديو ديروا بارطاجي مع الحباب. خايبات نتوما، خايبات. هي كنضحك معكم عندكم تقلقوا مني. فين بقينا هادي. ها حنا خدمنا ليها الظل ديالها، قربنا نكملو. هاد البلاصه هادي حتى هي قلبه ديال واحد الوريقه اللي هي لداخل هنا. بلاتي انا نصبغها. هانتوما شتيو، بعض المرات كنخدم ببانسو كبير، بعض المرات كنخدم بالبانسو صغير. ملي كيكون عندي دي زيسباس لي ضيقين كنخدم لي بانسو رقاق. يعني ما عمركم تقولوا لا انا نخدم بداكشي باش خدمتي نتيا، راه ما يمكنش. كل واحد وكيفاش كيخدم، كل واحد وكيفاش يديه. كاين لي هاد ليسباس هذا حتى هو بيخدموا بالبانسو عريض هانيه. انا ممكن نخدموا بانسو عريض، وممكن لا ما بغيتش نعذب راسي بزاف ونعذب يدي نخدموا بانسو رقيق. ما عندي حتى شي مشكل انا. فوالا هذا ما غاديش ندير ليه الكري. وهنا هذا ها هو غادي ندير ليه يعني الكري ديال هاد البلاصه الفوقانيه. غنديرها فقط حد ديال هاد البيطال اللي تحت منها، يعني من هنا حتى لهنا فقط، باش يبان ليا البيطال الاخرى. مسحت البانسو وبديت كنمزج ونمسح، نمزج ونمسح. يعني شحال ما تهز ديال الكري في البانسو كنرجع نمسحو. فوالا. وعاوتاني هنا دابا راه عرفتي خصو ما يمشيش بزاف نهائيا، لان البيطال ديجا انا صغيره. شتيو الكري كي ولا بارد وكلير. غنستمروا بهذه اللي لداخل. هي الظل ديالها هذه، واخا ندير لها واخا يطلع ليا الظل فيها بزاف، لان ملي كتكون لداخل كتكون مزموته، كيكونوا طالعين على الوريقات وعاطين عليها الظل. فوالا. هنا درنا بيطال واحده اخرى، وباش غنفرقوا هادي على هادي، هادي طلعات فضلات على هادي هكذا. وبيان سور هنا باش يكون الفرق على نمسح بانسو. راه دائما كنمسح البانسو، انا راه ديما التوفيت ديالي اللي كنمسح به. فوالا. بالنسبه تخليو لي عفاكم لي كومونتير، قولوا لي هاد الجوج وردات، اختاروا لي لي كولور اللي بغيتو نديروهم بهم. وهنا معكم هنا هذا كله من هاد جوج اجزاء، واحد ديال الورقه واحد القلبه. البنات اللي كيسولوني على شنو هي القلبه، اللي ما فهموش شنو كنقصد بالقلبه، القلبه هي الثنيه.
هي بحال مثلا هاد الورقه هادي، راه هاد الورقه شنو هي؟ كملات وتستنات، كنقول لها انا القلبه. فوالا غندير لها شويه ديال الظل هنا وهنا تحت من القلبه ديالها وفي الجدر ديالها. شتي؟ غنمسح البانسو ديالي، غنخلي هذه كتنشف شي شويه باش ما تمشيش ليا الصباغه بزاف، وغندير الجزء الاخير هنا وفي القلبه. وغنحاول نبين هذه لان طلع عليها شي شويه البيض. نمسح هذا الظل غيهبط لتحت ما يطلعش للفوق. فوالا وهنا لا ميم شوز، هذا اللي زدنا هنا غيطلع للفوق، نعاودو نحكوه واحد شويه. وهاد القلبه هنا غنزيد واحد شويه البيض باش يبان لي الضو. وهنا غنزيد لها واحد شويه ديال الظل، انها داخله هاد الاجزاء الدخلانيين، وخا نكثروا فيهم الظل لان كيكونوا دائما اللون ديالهم مغلوق. وكيبقاو لي غوتوش شي بلاصه لا بانت ليا بلي راها كلير كنزيد نغمقها واحد شي شويه. ها اي فوالا حنا وصلنا للنهايه ديال الفيديو. بالنسبه لهاد الوريقات هادو اللي الفوق ما فيهمش دوك التشنيفات، لو كان فيهم تشنيفات حتى هما نديروا لهم داك الرمادي. فهاد القليبات الا بغيتي تعطيهم واحد الغفله هنا ديال الرمادي ممكن، غير هو خاص فريمون تكونوا يعني متمكنين باش ما يغلبكمش داك الكري يمشي لكم بزاف. هانتوما بحال هكذا. وكنرجع نخفو بحال اللي قلت. نتمنى يكون واضح. وصلنا للاخر ديال لا فيديو ديالنا، نتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم. الوريده البيضاء ديالي كتعجبني، انا كيعجبوني لي غوز بلونش، نتمنى انكم حتى نتوما يكونوا كيعجبوكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. وما تنساوش البنات ما فيها باس الا بركتوا على اللايك والكومونتير والبارطاج بحال اللي قلت لكم في الاول. صافي ما بقى عندي ما نقول، عييت درني داري. يلا حبيباتي، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. وما تنساوش البنات تقولوا لي لي كولور اللي تبغيو تشوفوهم في الوردات الاخرى اللي مسدودين
كثروا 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 بزاف من لي كومونتير، وكثروا بزاف من لي بارطاج، و عندكم تنساو الجيم، ضغطوا ضغطوا ضغطوا. البنات ديروا شي شويه ديال الرياضه لصبيعاتكم وضغطوا لي على الجيم. يلا حبيباتي، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. قول لي راه قلتيها لنا 60 مره ولا بغيتي تمشي تدرك علينا كمارتك. صافي يلا نقولها اخر مره. يلا باي باي، تهلاو في راسكم.